ميس بقى الزن التاني اللي هي بتاع نازلي ده، اللي هي على طول بقى عايزه كل حاجه في نفس الوقت وهي مش عارفه هي عايزه ايه. بس في اسباب تانية للزن غير ان هم يكونوا متدلعين، ان هم يكونوا حاسين بعدم الامان، يعني حاسين ان هم لما يطلبوا الحاجه بسلاسه كده من غير صريخ او عياط مش هتجيلهم، عشان امهات ساعات بتقول ماشي يا حبيبي بكره ان شاء الله. بنزن جامد طبعا. بنزن جامد. بتزن على ايه بقى؟ انت بتزن على ايه؟ مش كل حاجه، اي حاجه اشبط فيها زن على طول. بيلفت انتباه او حاسس انه مش مهتم، الام مش مهتمه بيه او محدش حاسس بيه او سامعه. انا هنا، انا هنا ماما، انا هنا، انا اهو، انا بقعد اصوصو بقى يا او بيقلدوا اخواتهم بيلاقيهم بيزنوا فهم بيزنوا كمان، فبيحس انه لازم يزن عشان ياخد اللي هو عاوزه. وبتاخد اللي انت عاوزه لما بتزن؟ لا ساعات لا. طب يبقى ليه بتزن؟ عشان اجرب مش هنخسر حاجه يعني. بيزنوا خلاص من غير سبب، يعني ما ورهمش حاجه بقى، فبيتسلى حبيبي على حساب دماغنا. الخالد بينفع.